يس، سميته ببغاء سامسونج. اليوم موضوعنا عن الهواتف الفئة المتوسطة. عم نحكي عن أسعار أقل من $300. يعني بالتحديد عم نحكي عن جهاز اللي هو ال A51 من سامسونج. كل المشاكل اللي كانت موجودة بال A50 اللي هي النسخة اللي قبل كلها انحلت بهذا الجهاز. فإذا بيهمك جهاز قوي، شكل كتير حلو ورخيص، ونسخة عن أجهزة $1000، فعليك ببغاء سامسونج. نبلش بالانبوكسينج تبع العلبة. هتلاحظوا بالعلبة انه في كفر شفاف. الغريب انه الام 31 ما في، هيدا A51 غريب يعني. بالنسبة للسماعات اكيد خفيفة، اكيد لون اسود وعادية يعني مشان تمشي حالك يعني فيها، بس منها البرو يعني. اوكي، بالنسبة لل USB Type C اكيد الكيبل، وفي عندك شاحن USB 15 واط. بالنسبة لمواصفات الجهاز عم نحكي على 4 جيجا بايت أو 6 جيجا بايت رام، 64 أو 128 جيجا بايت من سعة تخزين. عم نحكي على 4000 ملي أمبير حجم البطارية بالنسبة لي جيدة، بس أنا ما بثق ببطاريات سامسونج خاصة على الاستعمال على المدى الطويل. والجهاز كمان حجمه تقيل، بتحس حالك انه حامل جهاز غالي. يعني بصراحة حسيت حالي حامل جهاز الاس 20 اللي عرضت لكم اياه انا من فترة. طيب خلينا نحكي على الكاميرات. عندك 4 كاميرات الترا وايد 12 ميجا بكسل بزاوية عريضة. عندك الكاميرا الاساسية اللي هي 48 ميجا بكسل، وعندك كمان كاميرا العمق او الدبث بنسميها، هي 5 ميجا بكسل. وفي الماكرو زوم اللي هي 5 ميجا بكسل. بالنسبة للماكرو زوم حسيت كل 6 صور بتاخدهم، يعني يمكن واحدة تزبط فيهم، ما بعرف ليش يعني ما حسيتها ظابطة كتير. بالنسبة إلي الصور حلوة جيدة، بس حسيت الام 31 اقوى بالصور. يعني لما شبهته لهيدا التليفون بالبابا يعني وبطريقة التقليد التليفونات كأنهم مقلدين الاس 20 يعني التليفونات الغالية. بيعطيك عزل صور عن الخلفية، دايناميك رينج جيد. يعني بالنسبة للسعر كجهاز منيح. الكاميرا الأمامية 32 ميجا بكسل، صور جيدة، بس لما صورت فيديو حسيت عم غير الألوان يا زلمة، شي غريب. يعني ملاحظين إنه مرة أزرق مرة أحمر، ليك أزرق أحمر غريب. يعني يمكن شغلة سوفت وير أبديت يمكن تنحل. فمثل ما شايفين ما بعرف كل شيء قدامكم يعني. سيلفي كاميرا، اعطوني رايكم فيها، ما بعرف اذا الصوت واضح ولا لا. بالنسبة للتصوير الفيديو، تصوير بدقة 4K اكيد هذا صار شيء طبيعي، بس يا اخي لما بتقرب تعمل فوكس وما تعمل فوكس بتلاقيها الكاميرا ما بعرف، بتحس في شيء غلط فيها الكاميرا. وبعدين لما بتركض بتحس حالك شيء عم تمغط، يعني بتحس الكاميرا عم تمغط كلها، ما بعرف شو عم بصير فيها يعني. وعرف بس حبورجيكم يعني شو عم بصير قصص بالكاميرا. يعني حجم الشاشة 6.5 سوبر أموليد أكيد، بس عليها غوريلا جلاس 3 يعني الإصدار القديم، وسهل يتجروح وينكسر. أما آخر إصدار من غوريلا جلاس هو 6 ونزل على النوت 10 والأس 20. طبعا أكيد مقاوم للصدمات وتجريح وإلى آخره. أنا عملت فيديوهات من دون صوت، اللي بيحب يشوفهم حتركلن إياهم تحت بالديسكريبشن، فخذوا راح تكونوا تشوفون بس تخلصوا هذا الفيديو. طبعا أكيد فيك تحط فيه شريحتين وميموري كارد أب تو 512 جيجا بايت، وفي كمان أكيد فيس أنلوك، وفي فينجر برينت سنسور أنسون. هاي معظم الأمور يعني اللي شفتها بالتليفون. قبل ما أعطيكم رأيي بالجهاز، بس خلينا نصوت فوق هون. بدي إياكم تعطوني رأيكم أنتم بالجهاز. اضغط على الدويرة اللي فيها آي، أوكي، فوق هون أو هون، وصوت أي جهاز كامل المواصفات بالنسبة للسعر، هل هو الام 31 أو الاي 51. فاعطونا رأيكم. بالنسبة إلي أنا سعر جيد، بالأداء جيد، عن جد ببغاء بالألوان مثل قلت لكم، بيعطيك تموجات حلوة يعني ككفر كتير حلو إذا بتقارنه بالام 31. في مشكلة صغيرة، كم مشكلة يعني كالعادة. ما بعرف إذا أنت بهمك هالموضوع، بس ما فيك تنزل فيه بالمي. هيدا أول بارت. تاني بارت ما في شيء اسمه داكس
اللي هي انه ما فيك توصل هيدا التليفون على شاشة السكرين اللي عندك بالبيت او عن طريق HDMI او عن طريق الكمبيوتر. هيدي هي، فحبيت شارككم الموضوع. شكرا لكل شخص سمعني. لا تنسوني لايك شير سبسكرايب، واذا انت ما مشترك اشترك هلا كرمال تكبر العيلة بإذن الله. ويعطيكم العافية وسلام.